بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصفة أخرى غير المتواجدة في قناتي تلبية لطلباتكم لعدم توفر شمع العسل عند أغلبية المشتركات. توجد وصفة أخرى بفضل الله تعالى إن شاء الله تكون ناجحة. فالتهاب الجيوب يرافق حدوث بعض الأعراض المزعجة، منها نوبات كبيرة من العطس المتكرر، احتقانات ورشح، كذلك سعال جاف معه بلغم، حساسية في العيون من استقبال الضوء مباشرة، كذلك احمرار في العينين وآلام في الأسنان أحيانا، كذلك فقدان حاسة الشم وألم في الوجه خصوصا منطقة الخدود وحول العيون، كذلك من بعض الأعراض حرقان وجفاف في ممرات الأنف. للحد من هذه مشكلة التهاب الجيوب الأنفية يجب التهوئة الجيدة للغرف، إذ يجب فتح النوافذ والأبواب خاصة غرفة النوم لتجديد الهواء حوالي نصف ساعة على الأقل، وذلك يوميا في الصباح. ويجب ترطيب ممرات الأنف ويوميا للحصول على رطوبة كافية وتخفيف الأعراض المرافقة للجيوب الأنفية. تجنب الحرارة العالية، لأن الحرارة العالية تجفف الأنف تعمل على تفاقم المشكلة. كذلك الابتعاد عن العوامل المهيجة للأنف، مثلا التعرض لمواد كيميائية كمثبتات الشعر أو مبيدات حشرية أو مزيلات العرق أو دخان السجائر أو كذلك سائر المنظفات المنزلية. يجب أن نحافظ على رطوبة أجسامنا، وذلك بشرب السوائل بما لا يقل عن 8 أكواب من الماء يوميا، إضافة إلى شرب المشروبات الدافئة كالزهورات المختلفة مثل البابونج، إكليل الجبل، الزعتر. وكذلك عمل تبخير للأنف، رائعة جدا التبخير للأنف، وهي من بين أنجح العلاجات للجيوب الأنفية، حيث تمنحها ترطيبا جيدا وتخفف من الأعراض المصاحبة لها، وذلك من خلال أخذ وعاء نضع فيه القليل من الماء ليغلي على النار، ونضع حوالي ملعقتين من زهرة البابونج أو الزعتر، ونقوم باستنشاق البخار المتصاعد مع تغطية الرأس بمنشفة لمدة 8 دقائق إلى 10 دقائق. وكذلك التركيز على شرب شاي الميرمية أو الزنجبيل أو الزعتر أو البابونج مع الليمون، لأنها ذات فعالية كبيرة في ترطيب ممرات الأنف. ودائما نحرص على تناول الأغذية الغنية بالفيتامين دي والفيتامين سي، لأنهما يساعدان بفضل الله تعالى على الشفاء من الجيوب الأنفية. هذه الوصفة سهلة، مكوناتها إن شاء الله متوفرة عند الجميع. هي فقط الحبة السوداء، سانوج أو بما يسمى بالسينوج في بعض المناطق، الحبة السوداء أو بما يسمى بالكمون الأسود. الحبة السوداء تحتوي على مضادات حيوية ومضادات للالتهابات، تعمل على القضاء على الالتهابات التي تصيب الأنف والاحتقان وأعراض التهاب الجيوب الأنفية. نأخذ الحبة السوداء بهذا الشكل ونطحنها على شكل بودرة ناعمة. نجهز الوصفة، وكذلك نحتاج لزيت الحبة السوداء. نأخذ زيت الحبة السوداء ونقوم بدهن داخل الأنف، أي تجويف الأنف مرتين في اليوم ندهن بزيت الحبة السوداء، وبعدها هذه في النهار. ثم نأخذ شاش طبي، قطعة من الشاش الطبي،
ونأخذ الحبة السوداء وتكون مطحونة على شكل بودرة ناعمة جدا. نأخذ حوالي ملعقة شاي صغيرة من الحبة السوداء، نضعها في شاش طبي بهذه الطريقة، ونقوم بربط الشاش بهذا الشكل وعمل عقدة هنا، ثم نقوم باستنشاق المنديل على فترات منتظمة لتخفيف أعراض الاحتقان والعمل على سيولة المخاط وعلاج انسداد الأنف والجيوب الأنفية. بهذه الطريقة مثلا الرجال والمرأة العاملة تأخذ مثل هذه نسميها ربما كموسة، ويأخذها معه في جيبه ويقوم باستنشاق المنديل على فترات منتظمة لتخفيف الأعراض، وهو علاج ناجح بفضل الله تعالى. وكذلك بالنسبة لزيت الحبة السوداء، نأخذ زيت الحبة السوداء ليلا قبل النوم، نقوم بأخذ القطارة، إذا توفرت القطارة نقطر بكل فتحة أنف قطرة واحدة فقط، كافية وشافية بإذن الله تعالى. في البداية ستكون القطرة حارقة للأنف والحلق لمدة من 3 إلى 5 دقائق، لأن زيت الحبة السوداء حار وأحيانا يصاحبها عطس، وهذا يكون أفضل لأنه يخرج الجراثيم بشكل مركز وكبير، لأن زيت الحبة السوداء بطبيعته حار، لكن تحمل وجع دقيقة ولا وجع شهور كما نقول. بالأخير لا تنسوا الاشتراك بالقناة ومشاركة هذا الفيديو حتى تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. شمع العسل هو إفراز شمع العسل. الكل يعرف شمع العسل الطبيعي هو إفراز غدي تفرزه شغالات نحل العسل من غدة الأسترنات الواقعة على السطح السفلي لحلقات بطن الشغالة، وتبدأ الشغالة بإفرازه عندما تنتهي من تغذية اليرقات في اليوم 11 من عمرها، وتستمر في تصنيع هذا الشمع حتى اليوم 21. تحتاج شغالة النحل إلى 9 كيلوغرامات من العسل وكمية كبيرة من حبوب اللقاح لكي تتمكن من إنتاج كيلوغرام من الشمع، وتفقد خلال إنتاجها للشمع ما نسبته 20% من بروتين جسمها. وشمع العسل هو ذو رائحة زهرية، وهو هش وسهل الكسر. هش بهذه الطريقة، هو سهل الكسر، رائع جدا لعلاج بعض الأمراض. فوائده: يعالج أمراض الجهاز التنفسي ومثل الزكام، الرشح، التهاب الجيوب الأنفية وهو موضوعنا لنهار اليوم، والربو وحساسية الربيع، لأن رائحة شمع العسل تفتح مسامات الأنف وتعزز عملية التنفس. يقوي الجهاز المناعي في الجسم، كما أنه يستخدم كمضاد حيوي لعلاج بعض الأمراض، وكذلك يعالج ندبات الجلد، يعزز عملية التئام الجروح، يعالج الالتهابات، يحفز الخلايا على إنتاج أنسجة جديدة بدلا من التالفة، يمنع العدوى، وكذلك يعالج مشاكل المعدة والجهاز الهضمي مثل عسر الهضم، التهابات المعدة والأمعاء. وكذلك حرقة المعدة، هو يعمل كمادة طبيعية ملينة تعزز التخلص من الفضلات، يعزز قوة ونمو العظام، يقي من هشاشة العظام نظرا لأنه يحتوي على الكالسيوم والفوسفور، وكذلك يقوي الأوعية الدموية ويعزز صحة القلب، ويعالج اختلال هرمونات الغدة الدرقية. له كذلك فوائد جمالية أخرى لا حصر لها، سنتحدث عليها لاحقا. في هذه الوصفة للجيوب الأنفية نقوم بأخذ قطعة كقطعة اللبان العادي بهذا الشكل،
ويتم مضغ قطعة من شمع العسل الطبيعي ونقوم بمضغها لمدة 20 دقيقة مع القليل طبعا من عسله ونتخلص منها. لا يتم بلع شمع العسل بعد مضغه. تكرر العملية كل 4 ساعات ولمدة أسبوع، ومن أول استخدام إن شاء الله ستحسون بالفرق. ليلا قبل النوم نأخذ قطرة من عسل النحل الأصلي ونضعها داخل الأنف. قطرة العسل الأصلي هذه رائعة جدا بفضل الله، تساعد في إزالة الصداع وتزيل كذلك الجيوب الأنفية، ويخلص من الصداع ووجع الأسنان لأنه يزيل كل الميكروبات الموجودة في الدماغ. فسبحان الله الذي جعل في العسل شفاء للناس. هذه الوصفة، وصفة شمع العسل، تصلح للحوامل، يمكنهم استخدامها طبعا، كذلك هي مغذية، والمرضعات، الأطفال الصغار كذلك من عمر 5 سنوات فما فوق يمكن استخدام شمع العسل لعلاج الجيوب الأنفية. الرجال كذلك كبار السن كلهم يمكنهم استخدام وصفة شمع العسل لعلاج الجيوب الأنفية. إن شاء الله الوصفة هذه تعجب الجميع وتنال رضاهم. لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو حتى تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.